السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الخلط ما بين لقاحات كورونا. هل ده جائز ولا غير جائز؟ نظرا لأن استجدت بعض الظروف، زي مثلا ناس حصلت لها حساسية بعد الجرعة الأولى من لقاح معين، واضطرت إن هي تاخد الجرعة التانية بلقاح مختلف. هل ده مفيد ولا غير مفيد؟ وايضا في بعض الناس جت تاخد الجرعة التانية من اللقاح بتاعها، لقيته غير متوفر. ايه الحل؟ وايضا في ناس بعد لما خدت الجرعة الاولى وخدت الجرعة التانية من اللقاح بتاعها، جت تسافر، قالوا لها ان اللقاح اللي انت اخذته غير معترف بيه دوليا، فاضطر ان هو ياخد لقاح اخر على اساس ان هو يسمح له بالسفر. في هذه الحالة ايه الوضع؟ ده موضوع حلقتنا النهاردة اللي هنتكلم فيه، عن موضوع الخلط ما بين لقاحات كورونا. دلوقتي هفترض ان انا خدت لقاح سينوفارم الصيني، خدت جرعة اولى، جيت في الجرعة التانية بدل ما اخد سينوفارم خدت سينوفاك. هل ده يشكل مشكلة؟ لا، ثبت بالابحاث الاكلينيكية ان ده لا يشكل اي مشكلة. طيب بالنسبة لفي بعض الناس خدت استرازينكا جرعة اولى، وبعدين لما عرفت ان استرازينكا بيعمل جلطات، خافت وابتدت تفكر في جرعة تانية من لقاح آخر لكورونا. مثلا خدت فايزر كجرعة تانية، أو خدت موديرنا، أو خدت جونسون أند جونسون. هل في أي مشكلة؟ لا، مفيش أي مشكلة. وثبت إن بالدراسات الإكلينيكية إن هو بيدي نتائج وقائية أفضل من نفس اللقاح. طيب احنا كنا في الفترة اللي فاتت ما كناش بنوافق على الخلط ما بين اللقاحات، نظرا لان الدراسات المعمولة على هذا الموضوع كانت قليلة. لكن احنا دلوقتي الوضع اتغير. يعني في امريكا وفي انجلترا وفي فرنسا وفي المانيا موضوع الخلط ما بين اللقاحات زادت الوتيرة بتاعته. وابتدى العلماء يبحثوا هل ده بيجيب نتيجة كويسة، يعني بيدي أجسام مضادة أفضل ووقاية أفضل من نفس اللقاح ولا لأ. فثبت فعلا في الكثير من الدراسات إن هو بيجيب نتائج أفضل. زي ما قلت لكم في بعض الناس بتضطر إن هي تاخد لقاح آخر. يعني لما حصلت المشكلة بتاعت استرازينكا وابتدت الناس تعرف ان في امكانية لحدوث جلطات، طبعا دي حالات نادرة جدا، تعتبر من 6 ل 8 حالات في المليون بالنسبة للجرعة الاولى، وتعتبر نادرة جدا في الجرعة الثانية، بتصل لواحد في المليون في الجرعة الثانية من استرازينكا. لكن في بعض الناس تخوفت، فخدت استرازينكا في الجرعة الأولى وقالت لا أنا عايزة آخد لقاح آخر في الجرعة الثانية. فثبت إن مفيش أي مشكلة إنك أنت تاخد لقاح زي فايزر أو موديرنا أو جونسون أند جونسون في الجرعة الثانية. ده ما حصلش فيه أي مشاكل، والنتائج جت إيجابية من حيث الحماية. طيب بالنسبة لجونسون أند جونسون، تم التصريح بجرعة تعزيزية بعد شهرين من الجرعة الأولى. يعني أنت لو خدت جونسون أند جونسون ممكن تاخد جرعة تعزيزية بعد مرور شهرين من الجرعة الأولى. زي ما قلت لكم كمان ممكن الجرعة التانية دي ممكن ما تكونش جونسون أند جونسون، ممكن تاخد فايزر، ممكن تاخد موديرنا. إذا موضوع الخلط ما بين اللقاحات زي ما قلت لكم كده تم السماح به في الكثير من الدول، وفي بعض الأوقات زي ما قلت لكم بيجيب نتائج أفضل. طب بالنسبة للآثار الجانبية،
طبعا من وجهة النظر العلمية احنا بنفضل ان يكون اللقاح نفسه الجرعة الاولى هو نفس اللقاح الجرعة التانية. ليه؟ لانك انت جربته في الجرعة الاولى ما عملش معاك مضاعفات، فايه الداعي ان انت تجرب لقاح اخر ممكن يعمل معاك مضاعفات؟ فالافضل ان انت تاخد نفس اللقاح اللي انت خدته في الجرعة الاولى. ودي التوصية بتاعت منظمة الصحة العالمية. يعني منظمة الصحة العالمية ما بتأيدش لغاية دلوقتي الخلط ما بين اللقاحات، لكن منظمة مكافحة الأمراض والسيطرة عليها والوقاية منها في الولايات المتحدة الأمريكية وافقت على الخلط ما بين اللقاحات، لكن بشروط معينة. بالنسبة للقاح فايزر مثلا اتوافق عليه في جرعة تعزيزية بعد الجرعتين الأساسيتين بعد مرور 6 شهور، على أساس ده يتاخد لحالات معينة زي الناس اللي هي فوق سن ال 65 سنة، أو الناس اللي هي عندها أقل من سن 65 ولكن عندها سمنة مفرطة، أو الناس اللي عندها أمراض قلب أو ضغط أو سكر أو في نقص في المناعة بتاعتهم. اتوافق عليهم ان هم ياخدوا لقاح فايزر او لقاح موديرنا كجرعة تعزيزية بعد مرور 6 شهور من الجرعة الثانية. طيب زي ما قلت لكم، لو في شخص خد سينوفارم او سينوفاك كجرعة اولى وبعد 3 اسابيع خد العكس، يعني هو خد سينوفارم ممكن ياخد سينوفاك في الجرعة الثانية، او هو خد سينوفاك في الجرعة الاولى ممكن ياخد سينوفارم في الجرعة الثانية، مفيش اي مشكلة. طب انت كشخص خدت سينوفارم الجرعتين، الجرعة الاولى والجرعة الثانية، بعد مرور 6 شهور ممكن تاخد اي نوع من اللقاحات الاخرى زي فايزر زي موديرنا زي جونسون اند جونسون، مفيش اي مشكلة. طبعا في بعض الناس بتنصح لو جات لك فرصة انك انت تاخد اي نوع من انواع اللقاحات فده يكون الافضل بالنسبة لك. يعني انت ما تنتظرش اللقاح الافضل، لا، المتاح ليك في بلدك خده، على اساس ده هيوفر لك الحماية المطلوبة. احنا بنقول ان اللقاحات الفروق اللي ما بينها ما هياش كبيرة قوي. طبعا في ناس بتفضل لقاح فايزر وموديرنا وجونسون اند جونسون واسترازينكا على اللقاحات الصينية، لكن احنا بنقول ان اللقاحات الصينية بتجيب نتائج كويسة، ولو متوفرة ليك خدها طالما ان اللقاحات التانية غير متوفرة. لكن افرض انك انت عايز تسافر مثلا وجات لك فرصة سفر وفي نفس الوقت ما توافقلكش على اللقاح الصيني، انت ممكن تاخد جرعة تعزيزية من جونسون اند جونسون او فايزر او موديرنا، مسموح ليك، وده مش هيعمل اي مشكلة بالنسبة لك، فما فيش اي مشكلة ان شاء الله هتحصل. اللي احب اقوله كمان ان بالنسبة للقاحات بتاعت كورونا، اللقاحات دي الهدف منها تنشيط الأجسام المضادة وتنشيط الخلايا التائية عند الشخص، وبالتالي كلها بتهدف لهدف واحد هو تحسين المناعة. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.